ما شوفي عمتي واش طيبت الفطور. سمعي، تبداي تمنشري وتقطعي في الناس غير ما كله. رمضان هذا نقصوا شوية من النميمة والتمنشير. كاينه ما الوحدة فينا ما زدي معاها غير فعيلها، لازم نبروفيتي ونتوبوا في هذا الشهر. ولازم تكون نيه صافية. ما الله على الايمان، ريحه الايمان شميتها من الكوزينة. بلع فمك انت تاني، نقص لي شوية من لسانك هذاك. Bref، جيت نقول لكم باللي بنت سعاد جارتنا تخطبت. درت له السحور يومين ويبطلوا. انا نقول لك طالبها عيان، شعرها حرش ومديتو défrisage. علي باش انا كيف تخطبت تاريخي يماها الاسود يشهد عليها. ماشي مع 10 رجال تبدل فيهم كل خواتم. مسكين هذا اللي داها تغدر. سبحان الله، انا كي نويت نتوب تخطبت بنت سعاد. النفاق. واش قلت؟ ما قلت والو، قصدي عندها ثلاث عيون، عندها ثلاث عيون، ما عرف كيف تخطبها. ربي يغفر لي على الكذب. ها.